رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء. फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से, पहले सांस ले लें फिर शुरू करें. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء. أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء. أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء. ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. फिर से पढ़ें और सब पढ़ें. ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. और ऊंची आवाज से. ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم. أخرجوا أنفسكم. والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم. फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से. والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم. اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون. اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم. फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة
फिर से ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से फिर से وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون لقد تقطع फिर से पढ़ें आखिर तक تزعمون إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر والبحر
قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا फिर से पढ़ें فأخرجنا منه فأخرجنا منه خضرا نخرج خضرا نخرج فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا خضرا نخرج फिर से فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير مشتبها وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه
انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون لآيات لقوم يؤمنون وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم Pierwsze. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون سبحانه وتعالى عما يصفون سبحانه وتعالى عما يصفون بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير وهو اللطيف الخبير قد جاءكم بصائر من ربكم قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ وما أنا عليكم بحفيظ بحفيظ وما أنا عليكم بحفيظ وما أنا عليكم بحفيظ وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست وليقولوا درست लेकिन जेर जबर पेश को आप लंबा खींच सकते हैं नहीं, तो उसको लंबा नहीं खींचे. درست وليقولوا लू लाम पेश के साथ आगे क्या आ रहा है, किस तरह पढ़ेंगे? वलियकूलू पढ़ सकते हैं? नहीं. फिर से पढ़ें वकज़ालिका. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون اتبع ما أوحي إليك من ربك اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين ولو شاء الله ما أشركوا ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما جعلناك عليهم حفيظا
وما جعلناك عليهم حفيظا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل وما أنت عليهم بوكيل फिर से وما أنت عليهم بوكيل عليهم بوكيل عليهم بوكيل ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم فيسبوا الله عدوا بغير علم فيسبوا الله عدوا بغير علم फिर से فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون फिर से ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها آية ليؤمنن بها آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون फिर से وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون وما يشعركم أنها إذا جاءت
फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से। ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون ونذرهم फिर से في طغيانهم يعمهون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.